عزيز كان انسان calme، كان عصبي في حياته، كان عصبي، يعني اي منظر ماشي هو هذاك، اي حاجة كانت تتعصبه بسهولة وكيتنرفز، ولكن كان انسان كيبغي ولادو، كيبغي الاسرة ديالو، كيبغي المهنة ديالو اكثر من اللازم. يعني الا شاف راسو دار شي حاجة ماشي هي هذيك شي حاجة كيمرض، كان كياخذ كل شيء à cœur، surtout بالنسبة للمهنه. مازال انا كنت شوية ندخل عند ولادي كنسى، يعني مسرحية لعبناها وشي واحد ما دارش ليه داكشي اللي خصو يدار في المسرحيه، المسرحية سالات، درنا ال salut، الناس عجباتهم، بسلامه بسلامه. هو لا، كيمشي للدار وكيبقى ينقر على هذيك القضية اللي داك الممثل ما دخلش في الوقت ولا نسى واحد l'accessoire ولا دار شي حاجة ولا il prenait tout à cœur والله.